الاقليم راه الوعود ديالكم كاذبة، انا كنقولها وكنتحمل المسؤولية ديالي. على الاقل بعدا نفذوا غير واحد 10% ديال الاتفاقيات ديالكم مع لا نهار جات هذه الشركة في اول بادئ الامر ولا المجالس. يعني سبق لينا سمعنا وعود وسمعنا كما كيقول السادة الاخوان كانوا هناك دراسات وكانوا هناك تعهدات، ولكن في اخر المطاف ما كاين حتى شي حاجة. انا بعدا مع كامل احتراماتي هاد الناس ديال فيكتاليا بغيت نوضح واحد الحاجة، راه هذه مدينة وهذه عفوا راه جماعة مؤسسة دستورية، راه ماشي بلاصة ديال اللعب. يعني كاين واحد الاستهتار واضح، ما نفتوا اللي دار في المجلس السابق، ما نفتوا اللي جيتوا باش داك الشيء اللي وعدتونا به فيما يخص الدورات السابقة، واكثر من ذلك جايين نص ساعة ولا ساعة مأخرين، يعني ما مسوقينش كاع لهاد المدينة. الله يخليكم الا ما كاينش ما يتعطى لهاد المدينة ولا ما عارفين راسكم غادي تجيو يلاه غادي تبقاو تحضروا معنا في الجلسة ونبقاو نزيدوا نتناقشوا سبقوه اخروه، الا ما كاينش ما غاديش تعطيونا شي حاجة تعطيونا باش تفيدوا هاد الناس ولا تخدموا هاد الناس، اظن بلا ما تجيو. راه حنا بالنسبة لي انا كعضو في هذا المجلس هذا ولا تقريبا واحد النسبة كبيرة ديال الساكنة ديال الاقليم، راه الوعود ديالكم كاذبة، انا كنقولها وكنتحمل المسؤولية ديالي. على الاقل بعدا نفذوا غير واحد 10% ديال الاتفاقيات ديالكم مع لا نهار جات هذه الشركة في اول بادئ الامر ولا المجالس. يكون commencé هنا في الخدمة، حنا ما شفنا حتى شي service، دابا غير كنمشيو تما وجاو هنا خرجوا معانا، خرجنا عند بودلاع، عند حي القوس، عند حمام الغوت، حي المطار، مزاج، حي كسميتو العمران، كلشي خرجنا عندهم، اختاروا شي بلايص قال لك بعدا نسبقوا هاد البلايص قبل شهر 7 شهر 6 غادي ي commencer الطوبيس. حنا ما شفنا حتى شي طوبيس سعادة الرئيس. دابا بحال كيكذبوا علينا سعادة الرئيس، كيديو لينا وكيرجعوا لينا بحال كيرجعونا بحال الكره كيلعبوا بينا. الا كان شي معقول يحطوه لينا، الا ما كانش معقول صافي حنا غنمشيو نخدموا الخدمة ديالنا، نعرفوا ما كاين لا السيد العامل باش يحكم فيهم، ما كاين حتى السلطة، حتى شي مسؤول ما كيحكمش فيهم هاد الشركة. الا كيديروا من عندهم علاش حنا كندخلوا معاهم؟ المفتي ديالنا راه كاين تما كيمثل في سميتو في الناظور، علاش سعادة الرئيس؟ الا ما كينفذوناش المسائل ديالنا، ما كيصنتوش عند السيد العامل، ما كيصنتوش عندنا عند السيد الباشا، حنا كنديروا المحاضر كنصوتوا صافي دوز هاد الشارع على الشارع، كيلعبوا بينا، كنديروا حنا التمثيلية. راه ما بقاش التمثيل ديال السيد الممثل. الا كان شي معقول حطوه لينا، الا ما كانش شي معقول ما تقولولناش. حنا قلنا السكان راه شهر 6 غادي ت commencer في الخدمة، حنا كنكذبوا على المواطنين. دابا كيردونا حنا اللي كنكذبوا ماشي هما. الا كاين شي ساعة سعادة الرئيس هذاك هو، الا ما كانش الصح مشاو بحالاتهم. جمعوا لينا هاد القزاز. النهار الاول قالت ندخلوا الطوبيس للعروير، ن commencer و كيزميتو من المطار، ن commencer و من الاحياء، ما شفنا حتى شي طوبيس. انا النهار الاول سعادة الرئيس منين ريحنا مع المدير ديالهم قال لك غادي نعطيكم ثلاثة ديال الطوبيسات يدوروا غير في العروير، خلي ديال المطار، خلي ديال الناظور، ما يبقاوش يتفلاو علينا سعادة الرئيس. راه رجعونا دابا حنا كنتفلاو على المواطنين، هما راه كيديروا خدمتهم وحنا كيضيعونا من المواطنين، ما يبقاوش يتفلاو علينا سعادة الرئيس. دابا حنا قلنا لهم السكان راه شهر 7 راه يكون عندكم الطوبيس. حنا الدوار ديال بودلاع العيات كيتمشاو من الليل قبل الفجر، كيجيو العيات مع هذيك الخلاوات مع هذيك الصدره، شي 70 ديال العيالات، وكيمشيو كيساينو هنا الكار، كيمشيو هنا المعامل ديال غامبا كيخدموا، شكون يجيبهم من تما؟ راك عارف الطريق دابا كتخوف تمشي من الليلة، حنا رجال كنخافوا، خليها العيالات. الا كان شي معقول يحلوا لنا المشكل، الا ما كانش حل نطلبوا ال terrain للبلديه نبقاو نهزوهم حنا جماعة. راه كاين terrain عندنا هنا يبقاو يدوروا على الاحياء، يهزوا بعض الاحياء اللي بعاد، ما يبقاوش يتفلاو علينا سعادة الرئيس. صافي، ولكن راه ولفنا ان كل لقاء او كل استدعاء كيجيو الممثلين ديال الشركة الموقره ونفس الهضرة كتعاود، نفس السيناريوهات والبحث عن مخارج في النقاش فقط من اجل يعني تمرير الوقت الى غير ذلك. والواقع. الواقع ان هذه الشركة تاريخيا من تاريخ العقدة او تاريخ الاتفاق الاول لم تفي بالتزاماتها يعني الضخمة، بدءا بالالتزام بالاتفاقيات الموقعة على يعني في المجالس المتوالية، الالتزام على المستوى الميداني بالتوقيت، جوده ال véhicule والاسطول ديالها، التزام بمجموعه من العناصر اللي كانت في الاتفاقية الاولى، وهي المساهمة في النهوض بالحياة الاجتماعية والثقافية والاقتصادية في المدينة. وهذا الشيء اللي ما عمر شفناه نهائيا. دابا حنا ما كنقلبوا لا يساهموا معنا في كره، لا في انشطة ثقافيه، لا في توسعه المساحة الخضراء، لا في يعني في رونق المدينة وجماليتها، لا كنبحثوا غير الحد الادنى اللي يعبر عن الجدية ديال هذه الشركة تجاه المواطن. الاخوان، ممثلي الشركة والشركة من خلالكم، راه نحن ننتمي الى وطن واحد تحت قيادة سامية واحدة، فالمرجو التحلي بقدر عالي من الاخلاق. والانسان ملي يبغي يقول شي حاجة، انا راه اتذكر في الاجتماع السابق بانكم قلتوا شي حوايج اللي هذا سا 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 الى غير ذلك، فولينا كندخلوا في هذه الدوامة ديال السيزيفيه، طلع هبط طلع هبط الى غير ذلك. ما كاين والو كما قال الاخوة كاملين، كما قالوا ما كاين والو، ما كاين علاش مضيعة الوقت، راه كل واحد عنده ما يدار. جوج ديال الممثلين بقاو كتبوا فيهم جميع الغلط ديالنا، لا ماشي هكا. هاد الناس جاو استجابوا للدعوة ديالنا، كنشكروهم ومرحبا بهم. اما الاخرين راه كاع ما جاوش، كاع شي 4 ديال الممثلين المصالح الخارجية كاع ما جاوش، كاع هادو اللي خصنا الا كاينه شي خدمة نديروها مع هادو اللي كاع ما سوقولناش وما جاوش. انا بدوري الاخوان كنضم صوتي للاخوان، كان شي حاجة معقولة ديروها وفوا بالوعود ديالكم. كيفاش ما عرفتش. بالنسبة حنا بالتجربة ديالنا انه كاع الخطوط الداخلية اللي بديناهم ما كيخدموش، كيخدموا في واحد الفترة مثلا ديال الدراسة، اي عطله مدرسيه ولا اي سميتو ما كيخدموش، يعني ما كيبقاوش يعني يستافدوا ديال الناس. وكنا كنوقفوا كل عام كنخدموا شي وحدين ونلقاو ديما الاخر. يعني بهذه اسمح لي السياسي وسمحوا لي الاعضاء الرئيسي، واش جربتوا الخطوط الداخلية؟ هنا مازال راه زايو ماشي هو العروي، وسروال ماشي هو العروي، والناظور ماشي هو العروي، وزغلغال ماشي، كل واحد الخصوصيات ديالو. ثم هذيك السياسية دابا انتم كتقولوا حنا ما رابحينش، ولكن في الوقت ما دايرينش، ولكن في غير حنا حاجة وحده اللي نقدروا نقولوها، التجارب اللي كنخسروا فيهم ما بقيناش بغينا نديروهم حنايا ونزيدو دير business plan. دير business plan، راه هذاك هو. باش درت business plan كي درت business ديال الخطوط اللي قبل ديال الناس اللي اتفقنا معاهم ودينا الخطوط ديالهم، يعني ولينا ماشي حنا اللي غنديروا داك ال business plan. طبعا نحيدوا لكم ديك المنحة اذا كتسمعوا ربحوا غنحيدوا ديك المنحة، دابا المنحة اللي كتستافد بها هذه الشركة باش تعوضك على هذه الهضرة اللي كتهضر انت. وكاينه الاتفاقية، راه شنو هي الاتفاقية؟ باش تنفذ للساكنه. راه هاد المدينة هذه راه زيد من 50,000 نسمه والجماعات المجاورة، راه كتقول كتبرر راسك انت ما حطيتيش الواقع. دير الواقع وخدم على هذا الشيء وهاد الاتفاقية باش تنفذ، تما غادي تعرف الانتاج ديالها. حنا عارفين الاحياء ديالنا اللي متضرره وخاصها الطوبيسات. لو كان ما غاديش دينا هذا العدد ديال المناقشة، لو كان ما عرفتش هاد الممثلين اللي هنا راه عارفين باللي هذا الشيء مهم للسكينه وخصكم تنفذوه، وهذه الاتفاقية اللي دارت هنا بالجماعة راه خصكم تنفذوها، ماشي تنفذوها في البلايص اللي بغيتو صافي، تنفذوها في جميع الجماعات صافي.